عنوان الجزء الثاني من محاضرة السانسكرين سان تان and sunburn products اللي هي lecture number 4 protection against solar radiation. أظن بعد ما استعرضنا مع بعض في الجزء الأول من المحاضرة الآثار الضارة الكثيرة لأشعة الشمس على الجلد، أكيد أصبحنا مهتمين جدا بالتعرف على وسائل الحماية من أشعة الشمس. ده هو موضوع الجزء الثاني من المحاضرة، وهنتكلم فيه عن السان بروتكشن ستراتيجيز. بالتأكيد أول استراتيجي هي توعية الجمهور بأضرار أشعة الشمس. يعني مهم جدا يبقى في وسائل لتوعية طلاب المدارس والجامعات والناس بشكل عام والناس على السوشيال ميديا بأخطار التعرض الزائد لأشعة الشمس، وتعرفهم برضو بالوسائل البسيطة أو الإجراءات البسيطة اللي ممكن يحموا نفسهم بيها من أشعة الشمس. زي إيه؟ زي التعرض لأشعة الشمس بشكل محدود ومحسوب، وباستخدام وسائل حماية زي الملابس المناسبة، نظارات الشمس المناسبة لحجب أشعة الشمس، استخدام بعض الديفايسز. صحيح هي مش متوفرة عندنا بس ممكن تكون متوفرة بره أو متوفرة عند بعض الناس، وده هنشوفه في السلايد اللي جاي. الاستراتيجي الثالثة والمهمة هي استخدام السانسكرين برودكتس. الموضوع ده في صميم تخصصنا ويهمنا جدا، فيهمنا جدا كصيادلة إن احنا نعرف إيه هي السانسكرين برودكتس، الفورميليشن والأكتيف انجريدينتس، إزاي نختار البرودكت مناسب لشخص معين، إزاي نستخدم البرودكت بطريقة سليمة. كل ده هنتعرض له في الجزء الثاني من المحاضرة، وهيبقى هو الحقيقة الجزء الأكبر من المحاضرة. دي بعض الجنرال بروتكتيف ميجرز اللي اتكلمنا عليها في السلايد اللي فات. من اهمها ارتداء الملابس اللي تغطي كل الجسم من اشعه الشمس، كل واحد حسب اللايف ستايل بتاعه. مهم جدا برضو نعلم الاطفال الصغيرين ازاي يحموا نفسهم من الشمس حتى لو هم بعاد عن اهلهم. برضو مهم جدا ارتداء نظارات الشمس، بس تكون من النوع المناسب لوقاية العين من أشعة الشمس، وده بيتطلب أن اللانسز تكون من نوع الالترا فايلت راديشن بلوكينج لانسز، وتكون النظارة من نوع الكيرفد عشان تمنع دخول الشمس للعين من الجنب. دي بعض أمثلة للديفايسز قلت لكم عليها المتوفرة بره. دي ديفايسز بتشغلها لما تكون هتتعرض لأشعة الشمس، وبتدخل فيها 3 معلومات مهمة: الانتنسيتي اوف ذا ultraviolet radiation في المكان اللي انت فيه، ودي اللي بيعبر عنها بالالترافايلت اندكس اللي اتكلمنا عنه في الجزء الاول من المحاضرة. كمان بتدخل فيه فاليو تعبر عن السنسيتيفيتي اوف ذا سكين للسولار راديشن. ده هناخده في المحاضرة. السكين بيتقسم الى different types، كل تايب بيبقى له sensitivity معينة للسولار راديشن. وكمان بندخل فيها السان بروتكشن فاكتور للسانسكرين برودكت اللي احنا مستخدمينه. هو بيعمل بروسيسنج بقى للمعلومات دي كلها، وبيديلنا نوتيفيكيشن لما نتجاوز فترة الأمان في التعرض للشمس، وإن بعد كده هيبدأ يحصل لنا sunburn. في نوع جديد من الديفايسز دي صغير جدا، ده عبارة عن sunlight skin sensor، بيتثبت على الفينجر نيل وبيدي لك معلومات عن الأشعة اللي أنت متعرض لها في المكان اللي أنت فيه بكل أنواعها، الالترا فايلت والفيزيبل والانفراريد. بالتأكيد نتيجة توفر هذه الوسائل أصبح من السهل حماية نفسنا من أشعة الشمس. السان بروتكشن استراتيجي الثالثة هي استعمال السانسكرين برودكتس. وانتم عارفين السانسكرين برودكتس دي عبارة عن OTC drugs لأنها بتحتوي على active ingredients هي السانسكرين ايجنتس. عندنا نوعين من التوبيكال سانسكرين ايجنتس هم الأورجانيك and inorganic sunscreen agents. بالنسبة للميكانيزم اوف اكشن بيختلف من نوع للتاني. فالorganic sunscreen agents absorb high energy ultraviolet radiation, while inorganic agents essentially reflect, scatter, and absorb radiation. example للأورجانيك sunscreen agents مجموعة كبيرة جدا من الأروماتيك كومباوندز هنتعرف عليها بعد شوية، بس بتشترك كلها في إنها بتعمل maximal absorption ultraviolet radiation يا إما في البي رينج اللي شفناه في الجزء الأول من المحاضرة اللي هو من 290 إلى 320 نانومتر، وهسميهم UVB absorbers، أو في ال UVA range من 320 إلى 400 نانومتر وهنسميهم UVA absorber، أو يمتصوا الالترافايلت راديشن في التو رينجز وهنسميهم broad spectrum absorbers. أما الإنورجانيك سانسكرين ايجنتس ففي عدد كبير، لكن في بس 2 approved by the FDA هم الزنك أوكسايد and titanium dioxide. السلايد ده بيلخص الكلام اللي قلناه على different mode of actions of organic and inorganic sunscreen agents والريفرنس اللي بتاخد منه.
هنبدأ بالإنورجانيك sunscreen agents، ودي عبارة عن opaque finely powdered materials with a good covering power، عشان لما تبقى applied على الجلد في صورة cosmetic preparation تحجب أشعة الشمس عن الجلد بكفاءة. وهم فعلا act by providing a physical barrier blocking and absorbing radiation. في عدد كبير من الفاينلي باودرد ماتيريالز ممكن تستخدم، الا ان التو ابروفد ماتيريالز هم التيتانيوم دايوكسيد والزنك اوكسيد، دول هم الابروفد بس بالاف دي اي. عادة بنستخدم بلاند من الاثنين في الفورميليشن. بالرغم من كفاءة الزنك اوكسيد والتيتانيوم دايوكسيد الا ان في مشكلة مرتبطة بيهم، وهي انهم بيسيبوا وايت ريسز على الجلد لما يحصل ابزوربشن للكوزماتيك بيز اللي هم موجودين فيها. فده ادى الى التفكير في المايكرونايزيشن او ان احنا نحولهم الى نانو بارتكلز بحيث السايز يقل عن 100 نانومتر. ده قلل الى حد كبير مشكله الوايت ريسز، الا انه ادى الى نانو توكسيسيتي نتيجه الابزوربشن اوف نانو بارتكلز ثرو ذا سكين. ظهر مؤخرا ماتيريال اسمه كلير زنك اوكسيد. ده عبارة عن زنك اوكسيد نانو بارتكلز fused together into larger porous spongy clamps زي ما احنا شايفين في الصورة كده. الكلامبس دي بتبقى شفافة على سطح الجلد لكن فعالة جدا في حجب أشعة الشمس، وبالتالي أصبح عندنا ماتيريال effective وسيف عشان ما فيش امتصاص في السكين، ومن الناحية الجمالية ما فيش مشكلة الوايت ريسز on the skin. الانورجانيك sunscreen agents عادة بتبقى incorporated في صورة lotions or creams. بالنسبة للأورجانيك sunscreen agents or filters، دي aromatic compounds acting by absorbing the ultraviolet radiation maximally in the 290 to 320 nanometer range اللي بنسميه erythemogenic range اللي بيسبب السانبيرن. يعني إيه absorb radiation maximally في الرينج ده؟ يعني اللامدا ماكس بتاعتها في هذا الرينج. وممكن الكومباوندز دي absorb ultraviolet radiation in the UVA range اللي بنسميه التانيك range، يعني اللامدا ماكس بتاعتها في 320 to 400 نانومتر رينج. ممكن نلاقي كومباوندز ليها بيكس في التو رينجز، فدي بنسميهم UVB UVA absorbers. لما المولكيولز of organic sunscreen agents absorb radiation they become excited to higher energy levels، ولازم يتخلصوا من الاكسس انرجي اللي اكتسبوها. يتخلصوا منها ازاي؟ by colliding with each other أو by releasing energy in the form of heat, fluorescence or phosphorescence. أكيد تعرفوا الفرق بين fluorescence و phosphorescence. الفلوريسنس هي ال immediate release of energy while phosphorescence is the delayed release of energy. ده تيبل مختصر لبعض الاورجانيك سانسكرين ايجنتس والابزوربنس رينج بتاعها. هنلاقي بعضهم بيمتص الاشعه في الالترا فايلوت بي رينج اللي هو من 290 الى 320 نانومتر زي الثلاث مجموعات اللي في الاول دول، وبعضهم بيمتص الاشعه في الالترا فايلوت اي رينج من 320 الى 400 نانومتر، وبعضهم بيمتص الاشعه في التو رينجز، يعني عندهم تو بيكس واحده في كل رينج. معلومة مهمة إن الأورجانيك كومباوندز عشان تمتص الأشعة في الرينج ده لازم تكون بتحتوي على بنزينويد ستراكشر، وده اللي واضح من الديفرنت كلاسز اللي موجودين هنا كإكزامبلز. أول كلاس هو مجموعة الأمينو بنزويت، ومثال لها جليسيرايل بارا أمينو بنزويت، هتلاقي فعلا اللاندا ماكس بتاعته 289 يعني في الرينج ده. بعد كده في مجموعة الساليسيليت، وإكزامبل لها الأوكتايل ساليسيليت، ده اللاندا ماكس بتاعته 305 نانومتر برضه في نفس اليو في بي رينج. ليه هنا مش موجود ساليسيليك اسيد؟ موجود الاستر بتاعه، لان الساليسيليك اسيد له كيراتوليتيك وايريتانت افكت على الجلد، وبالتالي لا يستخدم كاورجانيك سانسكرين ايجنت. الاستر ملهوش الكيراتوليتيك افكت وبالتالي هو اللي بيستخدم. المجموعه الثالثه مجموعه السيناميدز، دي فيها 3 كومباوندز مهمين جدا في السانسكرين فورميليشن، السينوكسيد والاوكتايل ميثوكسي سيناميد والاوكتوكرايلين، دول كلهم لهم لاندا ماكس في اليو في بي رينج. اللي له لاندا ماكس في اليو في اي رينج كومباوند مهم جدا اسمه ابوبنزول، وده من مجموعه الدايبنزول ميثينز. اهميته بترجع لانه بيستخدم في لما يكون البريباريشن دي علاج او لمنع الفوتوسنسيتيفيتي رياكشنز. زي ما احنا عارفين الفوتوسنسيتيفيتي رياكشنز ار كوز باي الترافايوليت اي راديشن، فمهم يكون في البرودكت اللي هنستخدمه افوبنزول. مجموعه البنزوفينونز اللي هي بتمتص الاشعه في الاي والبي رينج، اكزامبلز لهم الاوكسي بنزون والدايوكسي بنزون.
التيبل ده مجمع كل السانسكرين ايجنتس الابروف بالاف دي اي، متقسمين الى اورجانيك سانسكرينز وانورجانيك سانسكرينز. الانورجانيكس انكلود التيتانيوم دايوكسيد والزنك اوكسيد فقط زي ما قلنا قبل كده. الاورجانيك سانسكرينز متقسمين الى يو في اي ابزوربرز وعلى راسهم الابوبنزون، لكن المجموعه دي برضو حسب النوت اللي موجوده تحت بتحتوي على اليو في اي اند يو في بي ابزوربرز. المجموعة الثانية اللي هي UVB absorbers فقط، دي مجموعة كبيرة من aromatic compounds. عايز أقول لكم إن ال FDA بتعمل retesting لل effectiveness and safety of all sunscreen agents، والنتائج بينت إن التيتانيوم دايوكسيد والزنك أوكسيد حسب ما موجود في النوت بتاعت ال FDA safe and effective وهتبقي عليهم، بينما ترولامين ساليسيليت والبارا امينو بنزويك اسيد are not safe or effective وبالتالي هيستبعدوا من القائمه دي، مع ان البارا امينو بنزويك اسيد ده اول اورجانيك سانسكرين ايجنت واستخدم في تحضير السانسكرين بريباريشنز. احنا مش مطلوب اننا نعرف اكزامبلز كتيره، كفايه نعرف واحد او اتنين من كل مجموعه. بعد ما اتكلمنا عن different types of organic sunscreen agents، عايزين نعرف ايه هي ideal properties of these agents. من اهم البروبرتيز اللي كلهم high molar absorptivity، يعني عندهم high efficiency to absorb ultraviolet radiation. ده هيسمح باستخدامهم بتركيزات اقل. They must protect the skin against ultraviolet B radiation and ultraviolet A radiation. They must be capable of scavenging reactive oxygen species formed in the skin as a result of sun exposure. They must be chemically stable, non-irritant and non-sensitizing to the skin. هنا عندنا example salicylic acid, keratolytic and irritant, is not used as a sunscreen agent. Aminobenzoic acid is known to be skin irritant. There must be non-staining to the skin or fabrics. برضو aminobenzoic acid is known to stain fabrics. They must not be absorbed through the skin and should provide prolonged photo protection. دلوقتي هنتكلم عن رقم من الضروري يكون موجود على الليبل of any sunscreen product. الرقم ده هو الsun protection factor أو اختصاره SPF. يعني لو عندنا أي cosmetic أو personal care product بيحتوي على كمية من السانسكرين agent to protect the skin against solar radiation ومش مكتوب على الليبل SPF، يبقى هذا personal care أو cosmetic product is not a sunscreen product، يبقى هو product عادي لكن بيحتوي على sunscreen agent. وهنشوف بسرعة طريقة حساب ال SPF. باختصار ال SPF هو رقم موجود على label of sunscreen products which expresses the effectiveness of the product to protect the skin from ultraviolet B radiation. خدوا بالكم B radiation مش ال A radiation، وده اللي بيفرضه طريقة حساب ال SPF. الطريقة المعتمدة حاليا هي in vivo method. فكرتها ان احنا بنعرض الجلد، جلد انسان، في منطقة مش معرضة بشكل دائم لأشعة الشمس وليكن الفور ارم او ظهر الانسان، بنعرضه لالترافايولت انرجي من artificial source وبنحسب اقل كمية انرجي بتحدث احمرار في هذه المنطقة. اقل كمية انرجي هي المينيمال اريثيمال دوز. بنكرر التست مرتين، مرة على جلد عادي مش ما فيش عليه السانسكرين برودكت، ومرة تانية في منطقة قريبة على جلد بروتكتد بالسانسكرين برودكت اللي احنا بنختبر فعاليته، وبنحسب المينيمال ارثيمال دوز في الحالتين. السان بروتكشن فاكتور هو المينيمال ارثيمال دوز في السانسكرين بروتكتد سكين على المينيمال ارثيمال دوز فور ان بروتكتد سكين. واضح طبعا كل ما زاد ال SPF كل ما زاد ال effectiveness of the product to protect the skin against ultraviolet B radiation. ليه B radiation ومش A radiation؟ لأن الإند بوينت استخدمناها في التست هي الأريثيما، والإريثيما دي لازم تكون بتحصل بسرعة عشان التست يكون عملي. نوع الراديشن اللي بيعمل immediate إريثيما هو ultraviolet B radiation، عشان كده رقم ال SPF indicates protection against ultraviolet B radiation. عايزين نعرف المينيمم ارثيمال دوز، هي the minimum dose of ultraviolet radiation at a specified wavelength that produces a perceptible erythema in the irradiated size. طبعا المينيمم ارثيمال دوز رقمها هيعتمد على كمية الانرجي اللي موجودة في الراديشن وكمان على حساسية جلد الإنسان المعرض للراديشن. زي ما شفنا كده ان الان فيفو تيست وهو التست الوحيد المعتمد حاليا لحساب الاس بي اف بيعتمد على تعريض انسان الى هاي دوز من الالترافايولت راديشن. ده جهات كتير في العالم بتعتبره ان اتيكال، وفي بقى جهود بحثيه كتير لايجاد
spectroscopic method كبديل لل in vivo method. لكن للأسف ما فيش ولا طريقة لغاية دلوقتي أثبتت إنها في correlation بينها وبين ال in vivo method، وعشان كده ال in vivo method هي الطريقة الوحيدة المعتمدة حتى الآن. بعد ما عرفنا يعني ايه SPF وطرق تعيينه، عايزين ناخد فكرة عن بعض important characteristics of SPF. أولها إن ال SPF can be used to assess the relative effectiveness of different sunscreen agents or different sunscreen products. The higher the SPF value, the more effective is the active ingredient or the product. تاني حاجة إن ال SPF is product specific، يعني إيه؟ لازم يبقى calculated based on the whole formulation على ال final product rather than the active ingredients alone. ليه؟ لأن بعض ال inactive ingredients اللي بنستخدمها في تحضير ال cosmetic bases هي نفسها بيبقى لها radiation absorption capacity أو بيبقى لها barrier function، وبالتالي بتساهم في ال protection provided by the product ولازم تدخل في حساب ال SPF. برضو عرفنا ان ال SPF is not a reliable measure of UVA protection، بس ال UV protection. ال UVA protection لها طرق أخرى لتعيينها. بالنسبة للفورمulation of sunscreen products بتبقى موجودة في صورة lotions, creams, gels, oils, sticks or sprays، وأكيد استخدمتوا واحد أو أكتر من البرودكتس دي. Sunscreen products usually contain a mixture of organic filters to provide a wide spectrum of protection. يعني بيبقى فيها واحد أو أكتر من ال UVB وال UVA absorbers, or a mixture of organic and inorganic sunscreen agents to provide a total sunblock effect. A product provides UVA protection when the absorption spectrum of its UVA absorbers extends to at least 370 nanometer. بالنسبة للليبلينج of sunscreen products انتوا عارفين انهم بيعتبروا OTC drugs، وبالتالي the label should show a list of active and inactive ingredients in a descending order of amount or concentration. The maximum SPF allowed by the FDA is 50+، لكن ال FDA مقدمة proposal إنها ترفعه إلى 60+ نظرا لارتفاع ال intensity of ultraviolet radiation. برضو ال FDA بتعتبر إن SPF 15 is enough to provide adequate protection. لما يكون عندنا sunscreen product label broad spectrum ده provides protection from both UVA and UVB radiations. لو عندنا personal care أو cosmetic product containing a sunscreen agent or agents مش هيعتبر sunscreen product إلا إذا كان مكتوب عليه الترم sunscreen and SPF، لكن لو مش مكتوب عليه هيعتبر cosmetic product بس مش OTC drug. استكمالا لكلامنا على موضوع الليبلينج، مهم ناخد فكرة عن ال current FDA regulations regarding the labeling of sunscreen products. الحقيقة ال FDA مهتمة جدا في regulations دي إن تبين على الليبل مدى قدرة البرودكت على protection against sunburn, early skin aging and skin cancer. عشان البرودكت يبقى protective against sunburn لازم يحتوي على UVB absorber ويكون ال SPF ما يقلش عن 15. وعشان يبقى protective against skin aging أو skin cancer لازم يحتوي على UVA absorb، يعني لازم يكون broad spectrum product. وبالتالي لما نشتري product نحرص إن يكون ال SPF ما يقلش عن 15 ويكون البرودكت broad spectrum. لو كان ال SPF of the product less than 15 كان 10 مثلا وكان broad spectrum، أو لو كان SPF عالي SPF 30 مثلا لكن مش broad spectrum، ال two types of products دول هيعملوا protection against الsunburn فقط، لكن مش against ال early skin aging ولا ال skin cancer. طيب في labeling information برضه مهمة بالنسبة للالترافايولت بي protection، المسموح به هو SPF 50+ مش أكتر من كده. بالنسبة لل UVA protection اللي بيدل عليها إن البرودكت يكون broad spectrum، لو مش مكتوب عليه broad spectrum يبقى مش بيوفر UVA protection. مهم برضه يبقى موجود على الليبل information بخصوص السبسنسيفيتي أو resistant to the exposure of water. ممكن البرودكت يبقى water resistant ويتحمل المية لمدة 40 دقيقة ولازم يبقى ري ابلايد، أو يتحمل المية لمدة 80 دقيقة ويبقى ري ابلايد، ولازم المعلومات دي تبقى موجودة على الليبل. دي بعض pharmaceutical care information المهم احنا نعرفها ونطبقها وكمان نقولها للكونسيومرز جايين يشتروا مننا sunscreen products في الصيدلية. من أهم هذه المعلومات إن product should be stored away from heat and direct sunlight، لأن كتير من الأورجانيك sunscreen agents اللي اتكلمنا عليها بتكون photo unstable، يعني بيحصل لها photo oxidation لو تعرضت للهيت والدايركت sunlight، وعشان كده مش مفروض أبدا إنها تتحط في العربية أو تتحفظ على رف في الصيدلية معرض للشمس.
The sunscreen product should be applied at least 15 minutes before exposure to the sun. وده عشان ندي فرصة للأكتيف ingredient تبقى ريليز من البيز وتبدأ تدي protective effect. طيب المفروض نستخدم البرودكتس دي بأي كمية. الكمية الستاندردايز بريسيرش هي 2 ملغ بر سنتيمتر سكوير عشان نحصل على البروتكشن الاكسبكتد من SPF اللي موجود على الليبل. يعني لو استخدمنا برودكت بكمية أقل من كده فكأننا مستخدمين برودكت له lower SPF. هل هنقعد بقى نوزن البرودكت قبل ما نستخدمه؟ لا، هنستخدم بالتقريب كمية حوالي 1 أونس اللي هي 30 ملليلتر من لوشن مثلا عشان نغطي الجسم ونغطي الوجه بالسانسكرين بريباريشن. لو هنستخدم البرودكت أكتر من مرة في اليوم فكل مرة هنستعمل حوالي 30 ملليلتر من اللوشن. لازم نغطي الجلد المكشوف للشمس بكمية كافية من السانسكرين بريباريشن، وإلا لو في أجزاء ما غطيناهاش هتبقى معرضة لحرق الشمس زي ما احنا شايفين كده. بنحتاج نعمل ري ابليكيشن للبرودكت كل ما تعرضنا للمية، يعني في السويمينج أو في السويتنج. بالإضافة للفارماسيوتيكال كير انفورميشن اللي أخدناها، مهم نعرف برضو إن مفيش حاجة اسمها سانسكرين برودكت يكون ووتر بروف. كل البرودكتس بتزول بعد شوية نتيجة الأكتيفيتي أو السويتنج أو السويمينج. بالنسبة للأشخاص اللي عندهم تينينج هير، شعرهم خفيف قوي، أو عندهم مشكلة بولدس ما عندهمش شعر خالص، مهم جدا يغطوا الراس بالسانسكرين بريباريشن. بالنسبة للليديز السانسكرين برودكت ابلايد اندر ميك اب، يعني نبدأ بالسانسكرين برودكت بعد كده الميك اب. برضه مهم بالنسبة للليديز انهم يستخدموا ليب بالم، وده برودكت زي الليبستيك بس ما بيكونش له لون، وفي منهم بيحتوي على سانسكرين ايجنت. ده بيحمي الليبس من الالترا فايولت راديشن، خصوصا لو عرفنا ان الليبس not covered with stratum corneum زي بقية الجلد و do not contain melanin، وبالتالي هي unprotected against ultraviolet radiation. برضو نعرف بالنسبة للأطفال إن السانسكرين products are contraindicated by the FDA under the age of 6 months. وده الستيتمنت بتاع ال FDA بتقول إن في السن ده بيبقى الجلد الأطفال الصغيرين very thin وممكن يحصل absorption لكميات كبيرة من الأورجانيك سانسكرين ايجنتس، فيفضل الأطفال دول يبقوا protected from the sun، لكن ما نستخدم لهمش سانسكرين products. في products في السوق للأطفال الأكبر شوية ممكن تبقى based على natural compounds أو يبقى فيها sunscreen agents بتركيزات صغيرة. قبل ما نخلص كلامنا على السانسكرين برودكتس ناخد فكرة عن classification of the skin according to its sensitivity to solar radiation. في classification مشهور جدا اللي هو الفيتزباتريك سكين فوتوتايبس، ده بيقسم الجلد إلى 6 types، كل نوع حسب السانبيرن and tanning history، واللي بيعتمد على immediate pigment darkening and delay tanning mechanism في النوع ده من الجلد واللون الأساسي في الجلد. فإحنا هنلاقي يمكن ما بين type 3 and 5 هي اللي موجودة عندنا في مجتمعنا. ساعات ده بيبقى مطلوب skin sensitivity type لما تكون بتستخدم الالرتنج ديفايس اللي اتكلمنا عليها في الأول، بيبقى مهم تدخل رقم التايب بتاع الجلد عشان يديلك النوتيفيكيشن في الوقت المظبوط. بعد ما خلصنا كلام عن السانسكرين برودكتس، والحقيقه كانت واخده النصيب الاكبر في الجزء الثاني من المحاضره، هناخد فكره سريعه عن السانتان برودكتس. دي برودكتس بتستخدم فور كوزماتيك تانينج افكت، طبعا مع عدم حدوث سانبيرن، وبالتالي هنلاقي البرودكتس دي بتبقى formulated على اساس complete screening of ultraviolet B radiation and the passage of ultraviolet A radiation عشان تدينا tanning effect without a sunburn effect. أو ممكن نستخدم low concentration of a sunscreen agent بتركيز نص التركيز اللي بيستخدم للفول sunscreening effect. أو ممكن نستخدم low efficiency sunscreen agent، يعني sunscreen agent low SPF. آخر مجموعة برودكتس هنتكلم عليها النهاردة السانبيرن برودكتس، وواضح طبعا إنها برودكتس بتستخدم بعد حدوث السانبيرن، وبالتالي لازم تكون بروتكتيف وكولينج وتكون بيزد على aqueous vehicles، يعني ممكن نستخدم aqueous solutions، أو لو هنستخدم emulsion based formulation يكون الإمالشن من نوع الأويل in water، لأن greasy preparations will retain the heat of the burn and will prevent mixing of the water soluble antiseptics with the burn secretions. طبعا من الطبيعي جدا ان الشخص اللي تعرض لحرق شمس ما يتعرضش تاني للشمس لغايه ما يحصل هيلينج للبيرن الاولاني. البيزك فورموليشن ingredients of a sunburn product بتشمل skin protected to prevent mechanical irritation and drying of the burn.
زي إيه؟ زي كالامين، كاولين، زنك أوكسايد، جليسرول، ألينتاين and ألومنيوم هيدروكسيد جل. ممكن كمان البريباريشن يحتوي على أنتي ميكروبيال ايجنت to prevent bacterial infection، من ضمنها الكواترني أمونيوم كومباوندز أو فينوليك أنتي بكتيريال ايجنتس. ممكن البريباريشن برضه يبقى فيه لوكال أنستيتيك to reduce pain، لكن خلي بالنا إن بعض اللوكال أنستيتيك زي البنزوكين may cause skin sensitization.